تعتبر العادة إذا اضطردت إنما تعتبر العادة إذا اضطردت أو غلبت. نعم، يعني العادة محكمة إذا كانت مضطردة أو غالبة. نعم، هذا هو المعنى. المعنى إذا اضطردت، الاضطراد معناها مستمرة، أي أن العادة لا زالت مستمرة في حال من الأحوال وفي مكان من الأماكن، مستمرة في جميع الأحوال وفي جميع الأماكن. هذا معنى مضطردة. أما معنى غالبة أي أن العادة لا زالت مستمرة في العمل بها في أكثر الحال وفي أكثر الزمن. نعم، طبعا هذه القاعدة تمثل شرطا من شروط العمل بالقاعدة، لأننا قد درسنا من قبل إن العادة تكون محكمة إذا توافرت فيها شروطها. من ضمن الشروط أن تكون العادة مضطردة، أن تكون غالبة. نعم، هذا كبيان وكتأكيد لشرط من الشروط العمل بهذه القاعدة. نقرأ أيها الإخوة مباشرة المعنى الإجمالي. المعنى الإجمالي للقاعدة أن تحكيم العادة مشروع. نعم، نحن نجعل العادة مرجعا بشرط أن تكون مستمرة في العمل بها في جميع الحوادث، في جميع الحوادث هكذا، أو أكثرها، أكثر الحوادث. يستوي في ذلك أن يكون العمل عاما في جميع البلاد الإسلامية أو خاصا. إذا ملخص الكلام العادة تكون محكمة، تكون مرجعا إلى النزاع إذا كانت جارية مستمرة في العمل في جميع البلدان وفي جميع حال من الأحوال. هذا الدليل على القاعدة. صاحب هذا الكتاب يأتي بالدليل الذي تستند إليه هذه القاعدة، والدليل الذي تستند إليه هذه القاعدة هو الدليل العقلي. نعم، يقول إن اضطراد العمل بالعادة، نعم، إن اضطراد العمل بالعادة أو غلبة العمل مما يفيد غلبة ظن بصلاحية تلك العادة لربط الأحكام بها. نعم، لأن العادة إذا كانت متوقفة لم يؤمل بها في وقت لا يمكن أن نجعلها مرجعا يربط إليها حكم من الأحكام، لا يمكن وجعلها مرجعا يبين مراد الإنسان من تصرفاته والعمل بغلبة الظن واجب، ولا يضر تخلف العمل فيها في بعض الحوادث لأن هذا أمر نادر، والعبرة في الأحكام تكون للغالب الشائع لا للقليل النادر. هذا كلام جميل، وهذا بخلاف ما لو كان العمل بالعادة مما يستوي فيه العمل به وتركه. نعم، إذا كان العادة يعمل بها الناس فلم يعمل بها الناس فلا يمكن أن نجعلها مرجعا، لأن العمل به ترجيح لأحد العملين على الآخر بدون مرجح، هذا لا يكون قويا.
إذا عمل بعض وترك بعض آخر في هذه العادة لا يمكن أن نجعلها مرجعا عند النزاع. نعم، هذا استدلال قوي حقيقة. هذا الاستدلال مبني حقيقة على مقاصد الشرع. ننظر إلى الفروع الفقهية. الفروع الفقهية التي تبنى على القاعدة. لو تعامل شخص مع آخر في بلادنا وفي زماننا بريال، نحن نغير ريال بروبية، لأن هذا الكتاب ألفه سعودي وطبعا يقرأه في هناك أهل البلد، لكن نحن أمتنا روبية، لذلك نغير. لو تعامل شخص مع آخر في بلادنا إندونيسيا وفي زماننا الحالي بروبية، نعم، ولم يبين هذا الشخص نوع روبية، لأن الروبية عملة ليست فقط لهذا البلد، لكن الروبية هذه عملة لإندونيسيا وعملة لبلد آخر كهندية، وكذلك الريال عملة للسعودية ولغيرها من البلدان. لذلك السعودي عندما قال أشتري منك 10 ريالات، والمراد بالريال هنا ريال سعودي لا ريال كويتي جدا ولا ماذا لا أدري. وكذلك مثلا نحن إندونيسي إذا اشترينا مثلا سلعة بروبية، فإن المعنية بالروبية هنا روبية إندونيسيا لا روبية هندية. نعم، هذا يؤمل بالعادة، عادة الناس عندما يقول روبية إندونيسيا، عندما يقول ريال هذا ريال سعودي، الذي يؤمل به ما تعارف عليه الناس، ما اعتاد عليه الناس، لأن التعامل به يعد عادة مضطردة في بلادنا. وعندما نقول مثلا أشتري سلعتك بروبية ثم يقصد البائع روبية هندية، فهذا بعيد وهذا لا يستعمله الناس. نعم. ثم أيضا مثال ثاني أن تحديد أجرة العمال في البناء يكون بقياس كامل مساحته، ويشمل في ذلك موضع الأبواب والنوافذ وإن لم يعمل فيها شيئا. جميل. أيها الإخوة، مثلا إذا أجرة البناء جزافا، عرفت معنى جزافا أيها الإخوة؟ لا يوميا. الأجرة قد تكون أجرة الجزاف وقد يكون الأجرة يومية. مثلا أنت تريد أن تبني بيتا لك وتستأجر شخصا لأن يقوم ببناء بيتك، فأجرة العمال قد تكون يوميا، يعني عندما يعمل في يوم أنت تدفع أجرة ذلك اليوم، لكن قد يكون الأجرة بمساحة البيت، أجرة بمساحة البيت، يعني كأن يكون الأجرة من حيث مساحة، لكل متر كذا. مثلا المتر الواحد من مساحة البيت يكون الأجرة فيها 1,000,000، إذا 1,000,000 نضرب بمساحة البيت. وهذا إذا كان الأجرة أجرة المساحة لا أجرة يومية، فإن هذه المساحة تشمل جميع مساحة البيت، يدخل في ذلك الأبواب والنوافذ. طبعا أيها الإخوة الأبواب لا يوجد هناك الحائط تembok لا يوجد. ولو كان النوافذ هذه الأشياء الفارغة لا يؤمل بشيء، لابد أن يدفع صاحب البيت للعمال أجرة الباب والنافذة، ولو لم يكن فيها أي عمل، لأن الإبرة هنا في عادة الناس. يعني إذا كان البيت يشمل الأبواب
ويشمل أيضا النوافذ فإن الأبواب والنوافذ ولو لم ينشأ فيها أي عمل يدخل في المساحة. لا بد أن يدفع صاحب البيت أجرة العمل للعمال. نعم. وكذلك المثال الثالث، أنا أعتقد المثال الثالث أيضا واضح، لا يحتاج إلى أن نقرأ، يكفينا مثال الأول والثاني، لكن تقرؤون إذا لم تفهم تناقشونا. الآن علاقة هذه القاعدة بالقاعدة الكبرى. هذه القاعدة تمثل شرطا، هذا ذكرت لكم، تمثل شرطا، لأن من شروط العمل بالقاعدة القاعدة العادة محكمة، لابد أن تكون هذه العادة مضطردة وغالبة. إذا كانت العادة غير مضطردة وغير غالبة فلا يؤمل بها. نعم. ننتقل إلى قاعدة المتفرعة، وهي الإبرة للغالب الشائع لا للنادر. أنا قرأت في كتاب آخر فوجدت هنالك صياغة أخرى غير الصياغة التي صاغها صاحب هذا الكتاب في كتابه هذا. وجدت صياغة أخرى فتقول الإبرة للغالب الشائع لا للقليل النادر، وهذا أحسن، لأن الغالب الشائع لفظا ولا بد أن نأتي بلفظين المرادفين. نعم، إذن الإبرة للغالب الشائع لا للقليل النادر، لا للقليل النادر. هكذا وجدت صياغة أخرى في غير هذا الكتاب. نقرأ ما المراد الإبرة للغالب الشائع. الشائع معناه غالب، لا للقليل النادر. القليل معناه قليل، النادر معناه أيضا قلة الشذوذ. يقول في معنى القاعدة الإجمالي أن الشرع يبني أحكامه على ما يكثر وقوعه، وأما ما كان وقوعه قليلا فلا يلتفت إليه. أيها الإخوة انتبهوا. نعم، الحكم ليس للكثرة ولكن للدليل. نحن علمنا صاحب هذا الكتاب عندما يقول هكذا. نعم، أن الشرع يبنى أحكامه على ما يكفوه. هذا يدل على أن الصواب في الكثرة. هذه القاعدة لا تدل على أن الصواب مبني على الكثرة، وإن الخطأ مبني على القلة. لا نقول هذا، لأن هذه القاعدة يؤمل بها إذا لم نجد دليلا شرعيا. إذا لم نجد دليلا شرعيا، وإذا وجدنا دليلا شرعيا ولو خالفه كثير من الناس لا يؤمل هذا العمل، ولو كان العمل عادة ويعمل به كثير من الناس، ما دام مخالفا للناس فلا يؤمل به. إذن الصواب لا يكون مبنيا على الكثرة ولكنه مبني على الدليل والنص. نعم، أما هذه القاعدة، نعم، الحكم مبني على ما يكثر وقوعه بشرط عدم وجود الدليل. نعم، الدليل على القاعدة نفس الدليل الذي قبله. نرى أيها الإخوة الفروع المبنية على القاعدة. ما هي الفروع الفقهية أو الأمثلة الفقهية على هذه القاعدة؟ يمكن أن تعرف مرة أخرى يا الأخ الفروع المبنية على القاعدة. يمكن أن تعرف الكتابة على
شاشة الجهاز، يعني حتى ينظر جميع الطلاب إلى الأرض أو يذهب المسؤول عن العرض. أنا أقرأ من نعم، إذن الإبرة للغالب الشائع لا للقليل النادر. الأمثلة المبنية أن الشرع قد جعل وقت التقليد في حال عدم ظهور أمارة البلوغ، وإنما يكون عمر الإنسان 15 سنة. أيها الإخوة، نحن علمنا من علامات البلوغ للرجل والمرأة الإنبات، ومن علامات البلوغ للمرأة الحيض، ومن علامات البلوغ للرجل الاحتلام. نعم، يعني إذا لم تظهر علامة من علامات البلوغ لا للرجل ولا للمرأة، نعم، هنا لم تظهر علامة من علامات البلوغ، لم تظهر أمارة من أمارات البلوغ للرجل والمرأة، فإن حد البلوغ يرجع إلى العمر، لأن الإنسان جزاه الله خيرا، نعم، لأن الإنسان رجلا كان أو امرأة إذا بلغ من العمر 15 سنة فإن الغالب قد بلغ، فإن الغالب قد بلغ إذا وصل الإنسان إلى هذا السن، إلى هذا العمر. فلذلك إذا لم تظهر للمرأة ولا للرجل علامات من علامات البلوغ، فإن سن بلوغه أو سن بلوغها عمره أو عمرها 15 سنة. نعم، من أين نعرف الدليل؟ الدليل لأن الإنسان إذا بلغ إلى هذا السن فقد وصل إلى البلوغ. نعم، إذن الإبرة للغالب الشائع لا لقليل نادر. وكذلك لو حلف شخص ألا يأكل من هذا الدقيق، لا يأكل من هذا الدقيق، مثلا دقيق الرز أو دقيق الذرة أو دقيق البر أو دقيق الشعير، حلف لا يأكل من هذا الدقيق، ثم أكل من الخبز الذي صنع من ذلك الدقيق، وهو لا يأكل الدقيق مباشرة، لكنه يأكل من الخبز الذي صنع من الدقيق ولم تكن له نية. نعم، فإنه يحنث بالعقل من خبزه. نعم، إذن هذا الشخص عندما أكل خبزا مصنوعا من ذلك الدقيق يعتبر حانثا، لأن الإنسان يسمى آكلا عندما يأكل الخبز، عندما نأكل الخبز، وعندما يأكل الدقيق مباشرة، الدقيق يأكل الإنسان الدقيق مباشرة قبل أن يصنع منه طعام آخر. نعم، هذا لا يسمى أكلا بالغالب، لكن يسمى بالاستفاف. فلذلك لا يحدث بالاستفاف. الاستفاف معناه أن يأكل الإنسان الدقيق مباشرة قبل أن يصنع منه طعام مع الإماء. هذا نادر. الأكل لا يسمى أكل، الاستفاف لا يسمى أكلا عند عرف الناس وعادتهم. ولذلك عندما خبزا يعتبر حانثا عليه يكفر كفارة اليمين. نعم، لأنه حانث ل ل ل ل ثم ماذا أيها الإخوة؟
ثم المثال الثالث أيضا نحتاج إلى القراءة، لا نحتاج إلى القراءة. الإنسان بعدما بلغ من العمر 90 سنة مثلا رجل مفقود لا أيها الإخوة له لا يعرف رنداه، مفقود شخص خرج من بيته زمان طويلا ثم لا يعرف هل لا يزال حيا أو ميتا، لا يعرف ذلك وقد خرج من دين منذ 20 سنة. نعم، وقته مثلا في 90 سنة من عمره ثم خرج في ذلك الوقت ولم يزل في غيابته وفقدانه. نعم، الرجل في الغالب يموت بعد 90، ولذلك يمكن أن يعرف ماله بعد أن بلغ من عمره 90، لأن الإنسان في الغالب قد مات إذا بلغ إلى هذا السن، فلذلك يعتبر بموته. بالموت يمكن أن يعرف ماله. نعم، وهذه القاعدة هذه القاعدة أن الشرع يبنى الأحكام على ما يقع كثير دون ما يقع نادرا، لا يشير إلى وجه إكمال القاعدة. هذا مؤكد فقط للقاعدة الكبرى. حكم النادر، طبعا النادر أيها الإخوة لا يلتفت إليه إلا إذا التفت الناس إلى هذا النادر فيكون له حكم الاستفاف. يعني الاستفاف هذا عندما يعتبر عقلا يعتبر حديثا أيضا عقلا. نعم، ولو كان هذا نادر. نعم، طبعا لا نحتاج إلى أن نقرأ هذا مجرد نقول تأكيد. نعم، الحالة الأولى أن يلغى النادر فيلتفت إليه ويلقى في الغالب في الحكم، ولا يمكن أن يكون في حالته عدم كون نادر من جنس الغالب وأمكن مراقبة فردي. لكن إذا كان النادر من جنس الغالب فيعمل به، مثل الاستفاف عندما يسمى عقلا فيكون حادثا حينئذ، لكن وإلا لا يكون تابعا للغالب فيكون له حكم المستقل. ثم أيضا ألا يلغى النادر بل يلحق بالغالب في الحكم، وهذا يمكن. نعم، يستمر، وهذا يمكن. نعم، في حال كون النادر من جنس الغالب مع أسري ماذا؟ مع أسري مراعاة فرده بحكم يخصه لعدم اندماج الاستدلال. والله تعالى أعلم بالصواب. ننتقل إلى القاعدة التي بعدها، القاعدة الخامسة: الكتاب كالكتاب، الكتاب كالكتاب، أو المكاتبة كالمخاطبة سواء، لكن الكتاب كالكتاب هذا أكثر وأوجز، هذا أفضل طبعا من أن نقول المكاتبة كالمخاطبة. نعم، معنى القاعدة أن المكاتبة تؤتى حكم المخاطبة، يعني الكتاب كالكتاب، الكتاب كالكتابة، الكتابة كالكتابة، هكذا. من جهة ما يشترط في كل منهما وما يترتب عليه من الأحكام. إذن المكاتبة تؤتى حكم المخاطبة. دليل على القاعدة كثيرة أنه صلى الله عليه وسلم أرسل الخطاب الموجه إلى الرسل وإلى الملوك. نعم، وكذلك الصحابة الذين جاءوا من بعده صلى الله عليه وسلم كانوا يخاطبون الرسل بالكتابة، كانوا يرسلون الخطاب إلى الملوك، نعم، وإلى الأمراء وإلى القضاة. طبعا إذا كان الكتابة غير معتبرة فإن الخلفاء لا يعملون ذلك، والرسول صلى الله عليه وسلم لم يعمل ذلك أيضا، لكنه صلى الله عليه وسلم أمر
sahabatahu bil kitabah summa hadi al kitabah tursal ila al muluk. Nah, hadi al adillah. Iqra ba'da dzalika ayyuhal ikhwah syurutu ikmal qaidah. Syurut ikmal al-qaidah. Syurutu ikmal al-qaidah. Ah, يشترط لإكمال القاعدة الكتاب يأخذ حكم الخطاب. الكتاب يأخذ حكم الخطاب. هذا ليس على إطلاقه. الكتاب يأخذ حكم الخطاب. هذا لا على إطلاقه. لكن لابد أن يتقيد بقيود. لابد أن يتوفر فيه الشروط. ما هي الشروط؟ ما هي شروط الكتابة حتى تأخذ حكم الكتابة؟ الأول أن يكون الكتاب مستبينا، أي يكون ظاهرا واضحا له الأثر. ممكن نجد أن يكون ظاهرا واضحا له أثره. نعم، فلا إبرة بالكتاب غير المستبين كالكتابة على الماء. كالكتابة على الماء يعني عندما يكتب شخص كتابا على ماء لم يظهر الحروف ولم يبقى بعد ذلك الأثر. نعم، أو مثل أن يكتب شخص كتابة على الهواء. إذا مثل هذه الكتابة غير معتبرة لكونها غير مستبينة. نعم، إذا لابد أن يكون الكتاب واضحا وله أثره الواضح. مثل أن يكتب شخص على قرطاس فيبقى الكتاب ويظهر الأثر. هذا الشرط الأول. والشرط الثاني مثلا عندما طلق الزوج، عندما طلق الزوج زوجته بالكتابة ويكتب على الماء ويكتب على الهواء أنت طالق، لكنه كتب على هواء. نعم، كتب على هواء أو كتب على ماء وأمر زوجته بأن يقرأ ما كتبه على الهواء أو ما كتبه على الماء، فإن الطلاق حينئذ لا يقع لكون الكتاب غير واضح ولم يبقى بهذا الكتاب أثر. الشرط الثاني أن يكون الكتاب مرسوما. المعنى من المرسوم أي مكتوبا على وجه المعتاد في الخط أو المخطوط عليه. نعم، dan al-ghalib al-kitabah yakunu bil huruf la birrumuz, la birrumuz bil huruf la birrumuz. Wal kitab fil ghalib ala al-qirtas la ala al-maktub alaihi ay ma yuktab alaihi. Yani al-ghalib al-kitabah tuktab imma ala al-qirtas wa imma ala al-jild wa imma ala ma wajhi al-ardi kal hajari waka al-haiti wakal jidar fil ghalib yuktab ala kada, lakin indama yuktab ala al-hawa fala yusamma kitaban. Nah, dan hadha wa asyartu atsani an yakuna marsuman ay an yakuna fihi al-khat al-mu'tad an-nas yata'araf rumus makanya nama setiap anak rumus. Nah, rumus isyarat teman hadha la yasih أن يأخذ حكم الخطاب. نعم، الشرط الثالث أن يكون الكتاب من الغائب. إذن أن يكون الكتاب من الغائب فلا إبرة بالكتاب لكن من الحاضر إلى في حالتين فقط. إذن أن يكون الكاتب غائبا لا يكون حاضرا. يعني عندما يحضر فمن الممكن أن يتكلم مباشرة، يعني أن يخاطب مباشرة بكلامه
Dan asyartu al-thalith an yakuna al-katibu ghaiban ghaira hadirin illa fi halataini. Illa fi halataini. Hala aula al-ajiz anil kitab. Kal akhras. Masalah al-akhras. Nah, al-akhras yurid an yuzawijahu syakhsun. Nah, wawa hakikat la yastati an yatahaddaf wa an yatakallam summa yujib bil kitabah. Hada sahih walau kana hadiran li'anna al-akhras la yastati an yatakallam. Fa yumkin i'tibarul kitab walau kana min hadir. Dzalika li'anna al-kitab badalun min al-kitab wal badal la yaqumu maqamal mubdal illa fi hali al-ajiz anil mubdal. Idza kana al-mubdal hadir fala ya la yaqulu mahallahu al-badal. Nah, هذه الحالة الأولى. الحالة الثانية أن يكون الكتاب فيما لا يفتقر في ثبوت الحكم إلى الاطلاع عليه. جميل. أن يكون الكتاب فيما لا يفتقر في ثبوت حكمه إلى الاطلاع عليه. وبعبارة أخرى أن يكون فيما يستقل بالإنسان فيكون مما لا يحتاج إلى القبول من الطرف الآخر. صحيح. أيها الإخوة الكتاب walau kana sahibuhu kadiran, sahibul kitab hadir, fainahu yu'tabar fima la yahtaju ilal qabul. Fima la yahtaju ilal qabul. Wa dzalika kal iqrar wa talaq wal ibraq. Nah, wal ibraq. Kal iqrar. Nah, hada la yahtaju ilal qabul. Indama yukirru al-insan mimma la yahtaju ila al-qabuli min at-tarafi al-akhar. Dan hadha la yahtaju al-jaiz. Nah, li'anna al-iqrar ayyuhal ikhwah hadha yasih walau lam yantiq bihi sahibuhu yaskut faqat. Hal anta sariq yaskut faqat. Nah, lidzalika karena sukutahu hadza yadullu ala ridha bid'wa. Nah, li'annahu idza lam yarda bid'wa yataqaddaf huwa fasukutuhu yadullu ala al-iqrar al-qabul. Falidzalika al-kitab fi misli hadza al-mawqif mu'taraf bihi aw yu'tabar. Nah, unzur ila al-amthilati ayyuhal ikhwah, unzur ila al-amthilah. Lau kataba syakhsun li'aqra kitaban wa fihi bi'tu kadari al-waqi'ati bimakan kada bikada faqabila al-mursalu ilaihi al-bai'a bidzalika al-mablah fa inna al-bai' yan'aqid. Na'am sahih mislu al-musyabahah musyafahah anahuma laisa mawjudani fi waqtin wahidin ka'an yakuna al-mubaya'atu an tariqil internet al-bai' fi makan wal mushtari fi makanin akhar wal aqdu yatimmu an tariqi sabaqah al-ankabutiyah an tariqil internet. Nah, masalan al-ba'i ya'rif sila'atahu bi thamanihi wa yuqaddim lahu kitaban summa ba'da an qara'a al-mushtari wa wafaqa ala si'ri kataba na'am ishtaritu kataba fi al-khanah al-farighah summa yursil ila al-ba'i' an tariqi internet fahada jaiz. Nah, li'anna al-kitab isrul khitab misal an yakuna kullu minhuma fi majlisin wahidin. Nah, summa nandur ila al-mithal thani. Lau kataba rajulun li zawjatihi kitaban wa fihi anti taliq fa inna talaqa yaqa bidzalika kama law ta'affadu bi talaq musyafahatan. Nah, li'anna al-kitab kal kitab. Lakin ayyuhal ikhwah yaqul ana qara'tu fi kitabin akhar ma adri nasitu ismal kitab min syuruti al-kitab alladhi ya'khudhu hukmal kitab bijanib asyurut allati qara'naha min qablu aw bil idafati ila syuruti allati
allati tarahnaha min qablu huwa an takuna al-kitabatu mu'anwanatan. Ayuhal ikhwah, an takuna al-kitabatu mu'anwanatan. Mu'anwan ay maknahu yu'ta fihi al-unwan min fulanin ila fulanin akhar. Min fulan ila fulanin akhar. Laisa mujarradul kitabah. Lakin qara'tu fi kitabin akhar min syurutil kitabah an takuna mu'anwanah. Bi mu'anwan min fulanin ila fulanin summa yaktub madmunal kitabah. Madmunal kitab. Mahuwa. Lakin qabla dzalika an yu'anwin min fulan ila fulan. Ada mu'anwan. Walidhalika masalan indama kataba az-zawj li zawjatihi anti taliq wa lam yadhkur fi kitabatihi unwanan wa hadha la yasih. Masalan indama dzakara min fulanin az-zawj ismuhu fulan ila zawjah ismuhu fulana. Kataba ba'da dzalika anti taliq fa inna talaq waqa'a hina idzin. Lakin idalam yu'anwan al-kitab fala yaqa'. Nah, di anda undur ayul ikhwah dalalatu al-kitabah adna min dalalatil khitabah. Dalalatu al-kitabati aqal min dalalati al-khitabah. Yani idza kana dzalika kadzalik la an yakuna mu'anwanan hatta yakuna al-kitabu sharihan wadihan. Di ana al-kitab idza kana fihi at-talaq qad ya'ti min qibali az-zawj wa qad ya'ti min qibali ghairihi ka an ya'khudha syakhsun jawwala syakhsin wa kataba fil jawwal anti taliq summa ursila ila zawjati sahibi al-jawwal lakin al-katiba syakhsun akhar. Naam. Fatub an hadha la yaqa' idza budda an yakuna mu'anwanan. Al-kitab mu'anwan. Ada maqaratu min kitabin akhar la'ala hada na'am maqul. Masalan idza dukir idza masalan indama arsala syakhsun kitabatan ila imra'atin wa fiha anti talib. Nah, min aina anti man huna sahibul jawal au anti fulana ukhra. Nah, lakin indama dukira ana fulan wa anti fulana wa hada muta'ayyin sarih. Nah, alaqatu hadil qa'idah. Alaqatu hadil qa'idah. Hadil qa'idah ya Ustaz. Nah. Hal waqt ayyuhal ikhwan. نعم يا شيخنا. نكتفي إلى هنا لأننا نسيت الوقت يمضي هكذا. كنا نشعر ولا نفتح مجال للأسئلة. إن شاء الله تعالى أوقفني أيها الإخوة قبل 10 دقائق قد يكون هناك سؤال من أحد الطلاب أو إحدى الطالبات. طيب أستأذنكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاكم الله خيرا.